لكن في النهروانية بعد دفاع مستميت عن أهل النهروان ختمها بقوله: جزى الله أهل النهروان رضاءه وما فوق مرضات الإله أجور، كما جاهدوا في الله حق جهاده وقاموا بما يرضى وفيه أبيروا، وماتوا كراما قانتين وكلهم على الموت صبار هناك شكور، شراة سراة لا يخط غبارهم وإن أبلجت فوق الأمور أمور، إذا انتهكت من دين الإسلام حرمة فليس لهم عيش هناك قرير، كرام شداد الغار في ذات ربهم على كل حال والمحب غيور، نفوسهم حيث ابتلوا وجه ربهم قرابين منهم قدمت ونذور، ندين لوجه الله طوعا بحبهم وما شنآن الملحدين مضير، هم القوم بلتهم مخافة ربهم ودارت عليهم أبطن وظهور، فلا بارح الروح الإلهي ربعهم ولا فارقتهم رحمة وحبور.